لكم apprendre avec سهام. فوالا اليوم كنتلاقاو في فيديو جديد اللي غادي نخدموا فيه ان شاء الله une leçon concernant l'orthographe et la dictée, la lettre S entre les voyelles. حنا مازالين خدامين في الكتاب ديالنا l'école des mots du 4e année primaire. دونك قبل ما نبداو هاد الدرس ديالنا بغيت نقول لكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش هكذا توصلوا كل فيديو جديد. ايضا ما تنساوش انكم تخليو لي لايك الا كانت كتعجبكم طريقتي في الشرح وتشاركوا الفيديوهات ديالي مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، وتتبعوني في مواقع التواصل الاجتماعي ديالي فيسبوك والانستغرام اللي غادي يظهروا لكم هنايا في الشاشه واللي تيحملوا نفس اسم القناه ابروندر افيك سهام. اذا بلا ما نزيد نطول عليكم نبداو على بركه الله الدرس ديالنا. الوغ الدرس ديالنا قلت اللي غادي نخدموا فيه لا لتر اس اونتر لي فوايل، يعني لا لتر اس الحرف اس ملي كيكون بين لي فوايل. اول حاجه خصنا نعرفوا لي فوايل شنو هما. الوغ لي فوايل en français on a 6. لا لي زالفابي كاملين ديال الفرنسيه عندنا 26 26 كنقسموهم لجوج ديال المجموعات. المجموعه الاولى هما اللي كنسميوهم لي فوايل وعندنا 6، المجموعه الثانيه اللي كنسميوهم لي كونسون وعندنا 20. الوغ 20. الوغ لي كونسون عندنا 20 منهم. داكوغ. الوغ شنو هما هاد لي فوايل؟ لي فوايل هما تو سامبلومون الحروف اللي تنديرو بهم الشكل بحال الفتحه الضمه الكسره. باغ اكزومبل غادي ناخدو لا لتر ام، انا بغيت نقراها ما، شنو خصني نزيد لها؟ خصني نزيد لها ا. دونك اوتوماتيكمون هاد لا لتر ا سي اون فوايل، هادي اون فوايل يعني حركه ديال الشكل. داكوغ. فوالا مثلا عندي لا لتر بي بغيت نقراها بو، شنو خصني نزيد لها؟ او. دونك او est une voyelle. Voilà. Alors les voyelles قلنا عندنا 6 هما هادو اللي خصهم يتحفظوا، il faut les apprendre par cœur. A O I E U et Y. داكوغ. هادو خصنا نحفظوهم. اليوم غادي نشوفوا لا لتر اس حرف اس ملي كيكون بين هاد لي فوايل اشنو تيوقع له وكيفاش كنطقوه. فوالا غادي نقراو نبداو j'observe et je découvre. Aujourd'hui, beaucoup d'agriculteurs sèment le blé à l'aide d'un semoir. Ils le moissonnent avec la moissonneuse batteuse. D'accord. Alors يعني aujourd'hui اليوم بزاف ديال لي زاغريكولتور يعني المزارعين، بزاف ديال المزارعين اشنو تيديروا؟ تيزرعوا لو بلي يعني القمح. داكوغ. سيم سي لو فيرب سيمي هكا كيتكتب تما il est conjugué au présent de l'indicatif. alors سام يعني كيزرعوا لو بلي à l'aide d'un semoir يعني بواسطه واحد لو سوموار اللي هو هذا اللي عندكم هنا هاد الاله هادي. je vais essayer de vous laisser une photo ici باش تعرفوها مزيان. il le moissonne avec la moissonneuse batteuse. يعني il le moissonne ça veut dire il le coupe يعني كيكوبيوه يعني كيقطعوا هذاك لو بلي بهذيك لا مواسونوز باتوز، هي هاد الاله النيت. داكوغ. واللي كنسميوها لو سوموار. فوالا اول سؤال قالوا لنا combien y a-t-il de phrases dans ce texte. دائما لا فراز باش كنعرفوها لا فراز كتبدا ليا بالماجيسكول وكتسالي ليا سوا بان بوين سوا بان بوين دانتيروغاسيون او لا بوين ديكسكلاماسيون او لا بوين ديكسكلاماسيون قلتها. فوالا هذه هي لا فراز دائما كتبدا ليا بالماجيسكول وكتسالى ليا بنقطه، تقدر تكون علامه استفهام، نقطه عاديه او لا علامه تعجب بحال هكا. داكوغ. الوغ هاد الباراغراف هنايا غنشوفوا شحال فيه من فراز. الجمله الاولى كتبدا ليا من اوجوردي وكتسالى ليا حد سوموار. داكوغ. حد البوين. الثانيه كتبدا ليا من il remarquez que le i est majuscule وكتسالى ليا حتى الباتوز. دونك on a combien de phrases? On a 2 phrases. D'accord. Voilà, je vais écrire question numéro 1. Ce texte est composé de 2 phrases. يعني عندي
جوج ديال الجمل. السؤال الثاني تيقول لنا relève dans le texte tous les mots où tu vois la lettre S. يعني نستخرجوا من التكست من النص كاع الكلمات اللي كنشوف فيهم لا lettre S. نبداو. عندي aujourd'hui beaucoup d'agriculteurs sèment le blé. عندي agriculteur بعدا فيها S في الاخر. دونك غادي نقولوا agriculteur. Les agriculteurs هما المزارعين. فوالا عندي سام حتى هي فيها اس. شنو عندي اخر؟ لو بلي على دان سموار. عندي سموار. on a aussi moissonne. On a aussi la moissonneuse batteuse, d'accord? La moissonneuse mais il y a deux S, pardon. On dit batteuse. Deux T, euse. Voilà. Alors, نمشيو دابا je manipule et je comprends. أول سؤال قال لنا لي لي مو كي كونتيان لا لتر اس، يعني قرا هذوك الكلمات اللي فيهم حرف اس، يعني هذا ما غنديرو فيه والو. Deuxième question, la lettre S se prononce-t-elle de la même façon dans ces mots؟ يعني واش لا لتر اس هذاك الحرف اس تقرا ليا بنفس الطريقه في هاد لي مو كاملين. انا غنقراهم وغنشوف. agriculteur عندنا سام، semoir، moissonne. Voilà. Alors, elle dit moissonne. J'ai oublié le S, pardon. La moissonneuse, batteuse. Qu'est-ce que vous remarquez? Alors, تلاحظوا على أن الكلمات الأولين فيهم S نطقات ليا عادي بحرف السين. مي في هاد الكلمات هادو بجوج تقرات ليا ز. Alors, moissonneuse. شفتوا هنايا؟ batteuse, la même chose. Donc, غادي نقولوا ليهم non. Alors, la lettre S ما تقرات لياش بنفس الطريقة. غادي نقولوا non. Voilà. Alors, quels sont les mots où tu entends le son Z؟ يعني شكون هما الكلمات فاش كيديروا لكم هكا؟ هاد زيد هادي بين هادوك المعقوفتين كتسمى يعني لو سون Z، يعني الصوت ديال حرف الزاي. الوغ شكون هما الكلمات اللي قريناهم اللي فيهم حرف الزاي؟ هما هادو moissonneuse اي batteuse. دونك غادي نقولوا لهم moissonneuse batteuse. Voilà. Alors, entre quelle lettre S est-elle écrite dans ces mots؟ يعني la lettre S entre quelle lettre؟ يعني شكون هما الحروف اللي جايين بين ديك الاس؟ يعني شنو كنقصدوا؟ يعني الحرف اللي قبل منها والحرف اللي من موراها. alors qu'est-ce que vous remarquez ici que le S قبل منها U ومن موراها E، وهنايا la même chose قبل منها U من موراها E. donc غادي نقولوا les lettres U et E. voilà. Alors قالوا لنا من بعد trouve d'autres mots où la lettre S se prononce Z، يعني نعطيو كلمات من عندنا اللي فيهم la lettre S وتقرات ليا Z. par exemple انا نعطيكم هنايا des exemples. par exemple le mot la chaise اللي كتعني الكرسي، la chaise هيا قبل منها اي موراها او. la chemise par exemple قلنا اي موراها او. la maison. Voilà. Alors, نمشيو دابا نقراو القاعدة باش نفهموها. قالوا لنا la lettre S se prononce Z si elle est entre deux voyelles A, E, I, O et U. حتى الإي راها مع لي فوايل، هي ما ذكروها لناش هنايا. جو سي با بوركوا. alors شنو بغاو يقصدوا ليا؟ كو لا lettre S ملي تيكون قبل منها فوايل ومن موراها فوايل سو برونونس زد. داكوغ، يعني كتقرا ليا بحال زد، بحال الا عندي هنايا بحال كاتب هكا ميزون. داكوغ، بحال كاتبها هكا، مي انا راه كاتبها بالاس وتنطقات ليا زد. داكوغ، عقلوا على المعلومه وحفظوا ليا لي فوايل ا او اي او يو اي. داكوغ. الوغ عطينا تما دي زيكزامبل.
une cerise, des fraises, un blouson, le raisin. داكوغ هادو كاملين ودايرين كيتقراو زاد ودايرين لينا تما دوك لي فواييل en rouge. D'accord, une autre couleur. Alors, passons maintenant à je m'entraîne. Le premier exercice dit colorer les mots où la lettre S est entre deux voyelles. يعني غنقراو هذوك الكلمات وغادي لونو كاع الكلمات اللي كيتنطقوا ليا زاد يعني اللي فيهم اس entre deux voyelles. الكلمة الأولى سوب، الوغ هادي تتقرا اس عادية. اناناس حتى هي عادية. فرومبواز، الوغ فرومبواز غادي لونوها، الوغ لونو هذيك الكلمة. فرومبواز est un fruit. غادي نخلي لكم هنايا لا فوتو ديالو. سالاد الوغ عندنا ساك شاروز حتى هي فيها ديك غوز في الاخر، حتى هي غادي نلونوها. فوالا من بعد عندنا سوريز هي حب الملوك صافي حتى هي سي ان فروي، الوغ فيها اس في الاخر. نوازيت حتى هي فيها اس. فيها اس اونتر دو فواييل. سكر نطقناها عاديه سكر. بومبلوموس حتى هي ما غاديش نكتبوها لان فيها اس، فيها تما دوز اس، الوغ دوز اس غادي نطقوا لنا اس عاديه. الوغ التمرين الثاني كلاسي مو دون لو تابلو. قال لك لي مو او جونطون اس، لي مو او جونطون زد، يعني الكلمات اللي كنسمعوا فيهم اس غنكتبوهم هنا، الكلمات اللي تنسمعوا فيهم زد غنكتبوهم هنا. داكوغ. الوغ ها هو داك الطابلو. الوغ عندنا ترافايوز، شنو كنسمعوا فيها اوز في الاخر، دونك جاتني ما بين دو فوايل، قبل منها او من موراها او، دونك اوتوماتيكمون غادي نكتبوها هنايا ترافايوز. الوغ سمول غنكتبوها في الخانه الاولى لانها كتنطق ليا اس. سمول. اندستريال حتى هي هاديه تتقرا ليا اس، دونك كنقراها نكتبها هنايا اندستريال. الوغ عندنا اروزوار تنطقات ليا زد، دونك غادي نكتبها هنايا. اوزين غنكتبها هنايا حتى هي جاتني ما بين دو فوايال. كاس غنكتبها هنا انها فيها غير دوز اس. مواسون حتى هي غادي نكتبها هنايا. فوالا. الو نمشيو دابا جو مي فالو. اونتور لي مو او tu entends لو سون زد، يعني الكلمات اللي فيهم زد غادي ندورو عليهم. عندنا ترونسبورتي ما غاديش ندورو عليها. اندستري حتى هي لا ميم شوز. ديليسيوز غادي ندورو عليها، دوك الكلمه الثالثه دورو عليها هادي ديليسيوز. ديليسيوز كتعني لذيذه. داكوغ. مواسونور ما غاديش ندورو عليها. فراز غادي ندورو عليها. الوغ انا كنكتب لكم الكلمات اللي غادي تدوروا عليهم. ارتيزان حتى هي غادي ندورو عليها حيت فيها زد. سكر ما غاديش ندورو عليها. فوالا. عندنا دابا السؤال الثاني بار لو مو انترو دون شاك فاليز. عطاونا هنايا 3 فاليز يعني 3 جروب دو مو، غادي نضربوا على الكلمه الدخيله. الكلمه الدخيله هي اللي ما تيكونش عندها علاقه بهذيك المجموعه. انا غنقراو. عندنا فريز، مارشانديز، اروزوار اي بوسان. اشنو تتلاحظوا داك الكلمات الاولين الثلاثه الاولين كلهم فيهم لو سون زد، والكلمه الاخرى اللي هي بوسان ما فيها اس، دونك هذيك هي الكلمه الدخيله اللي غادي نضربوا عليها. الوغ ضربوا على هذيك بوسان، غديروا لها هكا ضربوا عليها. الوغ لا فاليز الثانيه بواسون، تيسو، سوريز، مواسونور. اشنو تلاحظوا الكلمه بواسون فيها اس، تيسو فيها اس، مواسونور فيها اس، دونك الكلمه الدخيله هي سوريز. سوريز هي اللي فيها زد، دونك هذيك هي اللي غادي نضربوا عليها. الوغ سوريز غادي نديروا لها هكا.
الوغ اخر مجموعه باستيك بومبلوموس غيزان اناناس. شنو تلاحظوا هذوك الكلمات باستيك بومبلوموس اناناس فيهم اس، غيزان بوحده اللي فيها زد، دونك غيزان هي اللي غادي نحيدوها. فوالا مي شيغ زيليف لو كور دوجوردوي تسالى حتى هنا. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا مزيان معايا. العاده ما تنساوش انكم تخليو ليا لايك الا عجبتكم طريقتي في الشرح، ونتلاقى بكم ان شاء الله في الفيديو الجاي مع دروس جديده باذن الله. او ريفوار.